وبعد ما قعدنا من النوم قلنا خلينا نفتر بشوارع البصرة، لان شوارع البصرة كلش حلوة، وما باقي الا 3 ساعات على المباراه. احنا تغدينا انا والولد فلافل مال البصرة كلش طيبه، حيل عجبتني والله. بس حقلنا كوب شاي بعد الغداء على مو شنو نقعد وزن. هسه طلعنا متجهين للكورنيش لان حنشوف اللعبة على الشاشات مو بالملعب. قلت للولد خلينا نطلع لنا جولة بالبلم على شط العاب، لان احنا اول ما نجي هنا، وهذا حمودي شايل علم قام يرقص. كانت الاجواء كلش حلوه، صدق اجواء سووها. بلشت العالم تتجه للشاشات من جميع المحافظات العراقيه، يعني عندك ملعب الميناء امتلأ وملعب جذع النخلة امتلأ، والعالم ما بغت الا تشوفه على الشاشه. وبلشت نقطة البداية وسجلنا الهدف الاول على المنتخب العماني، وانتهى الشوط الاول. والولد قالوا خلينا نقوم نفتر شوية لان ضايقنا كلش من القعده، وجينا نسحق لنا طاسه لبلبي عمود نعدل المزاج. ايش قد تتوقع النتيجة؟ 2-1. ايش قد تتوقع النتيجة؟ اتوقع النتيجة 2 كل. 2 كل؟ إيه، وجزاءات يفوزون العراق. تمام. قدمت النتيجة 2-1 على المنتخب العماني وبلشت الاجواء.